سويت ألذ وأطيب تبسي دجاج ويا خضروات، وكانت actually هذه الدجاجة كاملة، قطعتها إلى قطع وبديت أتبلها. حطيت البابريكا وحطيت السبع بهارات وبهارات الدجاج والكمون وال onion powder وال garlic powder أو بودرة البصل وبودرة الثوم والفلفل الأسود والكركم والملح، وحطيت ملعقتين لبن رايب، وحطيت ملعقة معجون أو ملعقة ونص، وحطيت شوية كاتشب وزيت زيتون، وضفت فوقها البصل وال potato والجزر وخلطتهم سوا كلش زين، وبعدين صفطتهم بالتبسي، وبعدين سويت لهم صلصة. الصلصة كان بيها معجون وفلفل أسود وملح وزيت زيتون وشوية كاتشب ومي حار، ضفتها عليها وشويتها بالفرن. سويتها ويا تمن أصفر وشعرية، طلعت كلش تخبل.